ونحاول احنا بالبدايه حكيناها بالبدايه واخذنا موافقه. لازم نسال عن اني تايب اوف بين، البين نحاول نتجنبه، هاي واحد. اثنين، بنفحص نخلي عيننا بعين المريض. ثلاثه، warm your hand. أربعة، بالابدومينال اكزامينيشن نستخدم شو يصير الميتاكاربا فالانجيز جوينتس شبيه فليكشن، والانترفالانجيز جوينتس شبيهن اكستنشن. هاي الطريقة. اوكي؟ زين، هاي اولويز نخليها نتفاعل، خليتها واحد حتى من الساعة. شو اسوي يعني؟ هو هاي طريقة الفحص هسه تشوفها، يعني نخلي هذا ميتاكاربا فالانجيز جوينت فليكشن والانترفالانجيز جوينت راح يصير بهن اكستنشن. ودائما ندور على 3 انواع من الفحوصات، او بالبالبيشن نسوي 3 شغلات: سوبرفيشال بالبيشن، ديب بالبيشن، اند سبيسيفيك بالبيشن. واضح؟ سوبرفيشال بالبيشن، ديب بالبيشن اند سبيسيفيك بالبيشن، اي نقصد الاورجان بالبيشن اللي هو الليفر، سبلين، كدني، البلادر اند بايوتيك اورتيك. لا تنسون وحده، تذكروا 1 2 3 4، 2 3 4، 4 هي 1 2 3 4 5. ذكروه حتى ما تنسون. تشيك ليست، تنسون وحده تصير درجه. من نسوي السوبرفيشال بالبيشن احنا ندور على شغلتين، عن السوبرفيشال ماس والسوبرفيشال تندرنس. اوكي؟ من نسوي ديب بالبيشن ندور عن الديب ماس والديب تندر اريا، وايضا ندور على الريباوند تندرنس. اوكي؟ الريباوند تندرنس. الريباوند تندرنس تصير من شنو؟ شو وقت تصير ريباوند تندرنس؟ من يصير انفلاميشن بمن؟ بالانترا بريتونيال اورجان، او من يصير انفلاميشن بالبريتونيوم ممكن يصير ريباوند تندرنس. الميكانيزم ما اعرفها بالضبط، نقدر نراجعها بالجي اي تي موجوده. فكرتها هسه اسولف لكم عنها. من اضغط واوخر ايدي بسرعه البين يزداد او يجي بين اقوى. بالبدايه ماكو، بس بالاسهل حتى لو بالبدايه اكو بسيط، لكن من اواخرها يزداد الالم، يسموها ريباوند تندرنس. فاحنا بالسوبرفيشال بالبيشن والديب بالبيشن نسوي اثنيناتهم في خطوه واحده. اتذكروا هاي الطريقه، ونبدي اذا ما كل مريض عنده بين نبدي وين؟ بالرايت اليك فوسا. واذا المريض عنده بين اتجنب مكان البين وابدي باتجاه معاكس. ابدي سوبرفيشال بالبيشن بهالطريقه وافتر بهذا الاتجاه. يعني شلون؟ يعني ابدي هنا اخلي ايدي بالرايت اليك فوسا وافحص بهالطريقه، افحص كل الاريا مالت الابدومين. هذا السوبرفيشال. الديب اعيد نفس النقاط لكن اضغط اقوى. اوكي؟ هذا الديب بالبيشن. بعد ما نخلصه شو نقول؟ وي دو superficial palpation and deep palpation. There is no superficial mass, no superficial tenderness. وانا عيني على المريض. No deep mass, no deep tenderness. اذا اكو tenderness deep tenderness اسوي rebound tenderness. No rebound tenderness. اذا ماكو ما يحتاج اعلق عنها. فخلينا نشوف العظيم راجوج شلون يشتغل. جزاه الله خير. فرب ذا هاند، warm ذا هاند. اوكي؟ راح يبدي بالسوبرفيشال بالبيشن. قال له خب ما عندك الم؟ قال له ما عندي الم. بدا وين؟ شوفوا سوبرفيشال. شوفوا الحركه شلون هذا فليكشن وذن اكستنشن. كنا عيوننا وعينه وين؟ على المريض. سوبرفيشال بالبيشن خلصت. انتقل الان للديب بالبيشن، ضغط اقوى. معلوم؟ معلوم؟ زين واضح؟ نعيدها مرة ثانية حتى يبقى ببالنا. سوبرفيشال هاي الطريقة، وعيننا على المريض. سوبرفيشال
ديب. الان ننتقل الى سبيسيفيك بالبيشن. بعد ما خلصنا سوبرفيشال والديب نروح للسبيسيفيك بالبيشن. نبدي وين؟ سبلين، كدني، بلادر، اند بايوتيك ايورتيك. الليفر موجوده وين؟ بالرايت سايد. فاحنا اذا صار بيها اللاشمنت تنزل بهاي الطريقه. المن الرايت اليك فوس. فاحنا حتى نسوي يعني بالبيشن اوف ذا ليفر راح نخلي وين ايدنا؟ نخلي ايدنا هناك. وش نخلي يا جهه؟ هسه احنا هذا هيك هذا الاناتوميكال بوزيشن، يعني هاي الالنا سايد نخلي هاي المنطقه هنا. زين؟ وش نقول للمريض؟ نقول له خذ نفس. من ياخذ نفس شو يصير؟ الحجاب الحاجز ينزل وينزل الليفر. احاول بالكف احسها. حسيتها؟ ما حسيتها. اصعد بدون ما اشيل ايدي. اصعد شويه، اخذ نفس. اصعد شويه، اخذ نفس. اصعد شويه، اخذ نفس. اصعد شويه، اخذ نفس لحد ما احسها يجيني شيء يضرب ايدي. نسميها palpable liver. دائما احسها مو شرط امرار ما احسها. نورمالي ممكن ان تنحس 1 سنتيمتر بلو كاستل 2 سنتيمتر بلو كاستل مارجن. نورمال ممكن، بس مو شرط. ممكن ما تنزل اصلا عادي. ممكن ما احسها وممكن شنو؟ ممكن احسها. حسيتها اوكي، ما حسيتها ما اترك. فاذا حسيتها اقول palpable liver. اوكي؟ زين. اذا حسيتها طلعت palpable liver لازم اروح لشيء اسمه سبيكتس. انتوا ما مطلوب من عندكم من سبيكت بس هاي السايز، يعني بدني صعبات. بس لازم تعرفون we should talk او comment about the size, pulsatility, itch, consistency, tenderness and surface اللي مختصرات بكلمة سبيكتس. نشوف السايز مالت الليفر. نشوف اذا هي بلس لو بيها بلس لو ما بيها بلس. نشوف الحواف مالتها ريجولار لو irregular. نشوف الكونسستنسي مالتها سوفت لو رف. عفوا الكونسستنسي مالتها سولد لو فلويد بيها لو كذا. تندرنس اكو الم لو ماكو الم. سيرفيس سوفت لو رف. احنا بس نعلق عن السايز. السايز زين. عندنا احنا تيب مجال. السايز مو حددناها حسسناها. ايش اسوي؟ لو اقول للمريض خلي ايدك، لو انا شو اسوي؟ اخلي نقطه بقلب جار. اوكي؟ واروح شو اسوي؟ اروح اشوفها من فوق. شلون اشوفها من فوق؟ باي بيركشن. اروح للستيرنال انجل اللي هي كورسبوندينج شنو؟ سكند ريب. واجي واسوي بيركشن. البيركشن باللانج المفروض شنو؟ ريزونانس. من يتحول الى دو بدت الليفر. فحددت الابر بوردر اوف ذا ليفر. وعندي انا محدد من جوا اللور بوردر. بالمقياس مالتي اشوف ايش قد الليفر سبان. اذا الليفر سبان 14 سنتيمتر او بين يعني 14 بلس ماينس 2 يعني بين 12 و 16 نعتبره نورمال ليفر سبان. ماكو هيباتوميكالي. اذا اكثر من هذا الشيء معناه اكو هيباتوميكالي. اوكي؟ وان لازم نقول له لازم نعلق. هو ممكن يسيلك او انتم تخلون بالكم لازم تعلقون عن السبيكت كله. واضح السايز؟ زين. شوف. يقول له بالانسبيريشن اخذ نفس. حماده اخذ نفس. حماده خذ نفس. حماده يا معود. حسها. الان يجي يحسب وين؟ من استرنال انجل. بدا باسترنال انجل. سوي بيركشن. نزل تحول. بدا يتحول. شوف
هنا لو ما احسها يسوي بيركشن من فوق ومن جوا. تمبانك يتحول الى ظل. هسه راح ناخذها بالبيركشن. من التمبانك يتحول الى ظل، حدد المسافه، جاب المسطره قاس الليفر سبار. اوكي؟ لو ما احسها بمن؟ بالبالبيشن. فهو السؤال يقول لك اذا سويت بالبيشن وما حسيت ايش تسوي؟ تقول له انا راح احسها بالبالبيشن. واضح؟ زين. الدور نروح للسبلين. السبلين وين موجود؟ بالليفت سايد. من يصير اللارجمنت يروح باتجاه الرايت. اوكي؟ وين يروح؟ باتجاه الرايت. فاحنا من نريد نبحث نبدي منين؟ من الرايت ونتجه باتجاه الليفت. وايضا بنفس الطريقه احاول اسند الباق مالت السبلين، اخلي ايدي هنا وابدا شو اسوي؟ احط ايدي الثانيه اللي ابحث بيها من هنا، وش اقول له؟ اخذ نفس، اخذ نفس واصعد، اخذ نفس واصعد، اخذ نفس واصعد. نورمال ما اتحسس السبلين، اذا تحسست معناه شنو؟ اكو سبلين وميجالي. عندي مايلد ومودريت وسبير. مايلد سبلين وميجالي اذا وصل قبل الامبليكس شويه جوا الكوستال مارجن نسميه مايلد. اذا وصل للامبليكس مودريت. اذا عبر الامبليكس وصل للرايت اليك فوسل نسميه سيفير سبلينوميجالي. اوكي؟ السبلينوميجالي يحتاج ان يضاعف مرتين ثلاثه يا الله ابدي احسه، فمن احسه معناها اكو سبلينوميجالي. اوكي؟ فخلينا نشوف شلون نحسس السبلينوميجالي. شوف سند السبلين حتى يصير مسيطر اكثر. اخذ نفس، اخذ نفس حماده. ابو شهاب. اوكي؟ واضح؟ شوي هناك يوصل يعني؟ اي السبلين يكبر بهالطريقه. على طول المعده يصير؟ لا المعده هنا عفوا يعني. هو هيك هنا للرايت اليكفوس. هسه احنا لو نريد نرسم السبلين، لو نريد نرسم السبلين حماده هذا. نريد نرسم الابدومن، السبلين هنا. زين هاي الرب. زين. وهاي هنا طبعا الستومك، هنا الكولون، هنا السمول انتستين. فالسبلين من يكبر بهالطريقه. اوكي؟ يكبر بهالطريقه. فانا اجي ابحث من هنا اشوف وين واصل بالكبر مالته اذا عادي. طبعا ايضا اذا صار سبلينوميجالي ايضا لازم اعلق عن شنو؟ السبيكت والسايز علقنا عليه والبقيه ما تتعلق عليه. ثم ننتقل الى الكدني. الكدني نتحسسها باي تو هاند. اوكي؟ وحده من الهاندات وين نخليها؟ بالكوستال او شو يسموها؟ كوستو فيرتبرال انجل. اوكي؟ والثانيه نخليها على الابدومن. ونحاول نسويها بالوتبل، يعني نحاول هيك نسوي. اذا من دفعتها من هنا المفروض الكدني اذا كانت اب نورمال او صار بها اللارجمنت راح اطخ بايدي. الا بعض الاحيان بالثين بيشن الرايت كدني ممكن احسها. عموما ما نحسها بالثين بيشن رايت كدني ممكن احسها. لكن عموما احنا بنحس الكدني. فاخلي ايدي بالكوستو فيرتبرال انجل وايدي الثانيه على الابدومن وادفعها. حسيت ما حسيت اروح للجهه الثانيه ونفس الحركه. لان هي عندي تو كدني. فاذا صار بها اللارجمنت شنو؟ معناها اكو كدني اللارجمنت. ماكو خلاص ماكو كدني اللارجمنت. اوكي؟ شوف شلون؟ خلى ايده وين؟ شوف يقول لك راح ادفعها من جوا. خلى ايده بالكوستو فيرتبرال انجل. خلى ايده الثانيه على الابدومن. ودفع. ما تحسسها راح للجهه الثانيه. ودفع ما تحسسها. زين؟ هو يدفع له بسيطه يعني. ها؟ هو دفع لا هيك سهله. فامرار بهاي الدفعه ممكن هنا بهاي الليفت كدني او الرايت كدني او الليفت كدني ممكن هذا السبلين. فشلون اعرف هذا سبلين لو كدني؟ هذا يجي السؤال دائما شباب من تحسون في الشيء اللارجمنت شلون تعرفوه هذا الكدني لو السبلين؟ واحده من الشغلات احنا مو كلنا نحفظها. اولا السبلين مو بالوتبل، يعني من اسوي له هيك ما الوحه بالجهه الثانيه.
في حين الكدني بالوتبل، من ادفعها منها الوحها بايدي الثانيه. هاي واحده. اثنين، السبلين يتحرك مع الريسبريشن، الكدني ما تتحرك مع الريسبريشن. ثلاثه، السبلين يستول بالبركشن، الكدني يستنبانك. اوكي. اربعه، السبلين يتحسس بايد واحده في حين الكدني يتحسس بايدين. وهاي الفروقات حوض ثلاثه بالحسب كل شيء. زين. وراها البلادر. البلادر من اريد اتحسسها يا شباب؟ راح ابدي واخلي مالتي النون دوميننت هاند. وين اخليها؟ ابدي جوا الزافويد بروسس بهالطريقه وابدي انزل اتحسس البلادر. اذا صاير بلادر انلارجمنت راح احسها. ابدي منها وانزل بهالطريقه بالنون دوميننت هاند. البلادر عاده تكون بلفيك اورجان ما احسها. اوكي. اذا صار بها انلارجمنت ديستنشن ممكن اشوفها بالابدومن. اوكي. واذا شفتها بالابدومن ممكن تكون نورمال ممكن تكون ابنورمال. اخيرا بارا ايورتيك ليف نود. ايش اسوي؟ هاي الامبليكس اصعد فوق الامبليكس هنا يمشي الايورتا. البارا ايورتيك ليف نود هنا. فاجي اخلي ايدي بهالطريقه على البارا ايورتيك ليف نود واضغط شويه. اذا اكو بارا ايورتيك ليف نود انلارجمنت معناه اكو، ما احسه معناه ما اكو. احنا عندنا هذا الامبليكس صار فوق الامبليكس هنا يمشي الايورتا، البارا ايورتيك ليف نود هنا. فاجي انا افحص هاي المنطقه. خلي ايدي بهالطريقه. اذا شنو؟ اذا اكو انلارجمنت راح يصير انلارجمنت. اوكي؟ شوفوا وين خلي ايده؟ فوق الامبليكس بارا ايورتيك وجعص. اوكي؟ واضح؟ تمام. خلصنا البالبيشن. اذا البالبيشن always you must ask about the pain, warm the hand, ask about the pain and look for the face of the patient. هاي واحد. اثنين، superficial والديب نسويهن سوا. superficial نبحث عن superficial mass and tenderness. بالديب نبحث عن الديب mass and deep tenderness and rebound tenderness. الدور نروح للسبيسيفيك اورجان نبحث عن الكدني الليفر عفوا والسبلين والكدني والبلادر والبارا ايورتيك ليف. ثم ننتقل الى الباكج والاوسكوبيشن. وموجود بالابدومن شيء اسمه اسوشيشن ثينك اللي هي 7 بوينت لازم ايضا نحكيهن نهايه كل نهايه الاكزامينشن مالت الباركشن. لازم نفحص الليفر اتش اند سبان هسه والسبلينيك اتش والبلادر واذا اكو اسايتس. مو اذا اكو اسايتس، لا نفحص اذا اكو اسايتس عن طريق 2 تيست. شفت تقدر نوصل ذني كلهن تسويهن بالباركشن. اوكي؟ ذني كلهن نسويهن بالباركشن. نبدي بمن؟ بالليفر. الليفر نفس الطريقه اللي سويناها بالبالبيشن من شفنا البالب والليفر. اذا ما شفنا البالب والليفر ناجل الموضوع علما للباركشن ونسوي لازم نسوي باركشن اوف ليفر. نبدي بالباركشن وين؟ من رايت اليك فوسا ونصعد. اوكي؟ لحد ما وين نوصل؟ لحد ما يتحول التمبانيك باركشن الى عضل. حدد النقطه اللور بوردر مالت الليفر. الدور من ستيرنال انجل وانزل لحد ما يتحول الريزنس الى شنو؟ ضل. هذا الابر بوردر واللور بوردر. ها؟ الباركشن بانواع. احنا خل اسولف لكم عن الباركشن خاف ناس. الباركشن احنا هسه اذا نريد نسولف يا شباب عن الباركشن. اذا نريد نسولف عن الباركشن حتى تسوي الباركشن تذكروا خطوات الباركشن. اولا اخلي ايدي بهذا الطريقه. البال والاصابع على المنطقه اللي ابي اسويها الباركشن. البال والاصابع. الميدل فينجر مالت هاي اليد راح اخليه وين؟ راح اخليه بالمنطقه اللي اريد افحصها وتحديدا يا فلنجيس من الميدل فينجر البنص الميدل فلنجيس. راح مثلا اريد افحص هاي المنطقه. اوكي؟ اجي اخلي ايدي بهالطريقه واخلي الميدل فلنجيس هنا.
اخلي الميدل فالنجيس او الميدل فينجر عفوا صاير يعني اضغط به نسبه للبالم والهاي اكثر بهالطريقه. اوكي؟ واجيب ايدي الثانيه من اجيبها اخليها ب 90 درجه وين؟ على الميدل فالنجيس مالت الميدل فينجر. اوكي؟ وراها اسوي بيركشن، الحركه تصير بالريست جوينت. اوكي؟ اذا سوينا بيركشن على منطقه بيها تشيو هواء يصير ريزونس مثل ما باللانج. اذا فلويد او بس تشيو شو يكون؟ ضوء. اذا هواء اورجان يعني اورجان مجوف وبيه هواء مثل الانتستين يكون تمبانك. وكل وحده لازم تسويها بيدك وتسمع الصوت حتى تفرق. اوكي؟ ما اقدر اوصفك اياها. فنبدا من فوق ريزونس يتحول الى ضوء والتمبانك يتحول الى ضوء واحدد الليفر سبان. هاي واحد. ثم اروح نشوف بعدين كل زين. هاي انتهينا من الليفر. اروح للسبلين. السبلين به هواي مانوفرز. الاندر جراجويت از سمبل از ذات. احنا شنو؟ نجي لوين؟ نجي الى تشيست، ننزل جوا تشيست نروح نحاول للرب التاسع او الثامن. يعني هسه احنا هذا الثامن، هذا الثالث، الرابع، الخامس، السادس، السابع، هذا الثامن، التاسع. يعني نخلي ايدنا هنا وين؟ على الانتيريور اكسيلري لاين. الانتيريور اكسيلري لاين وين صاير؟ صاير between the middle clavicle and lateral head of the clavicle. اكو خط بالنص وهمي اللي هو شنو هو؟ يسموه الانتيريور اكسيلري لاين. هذا الانتيريور اكسيلري لاين شنو؟ نخلي ايدنا هنا ونسوي بيركشن بهاي المنطقه. مره نسوي بيركشن بالانسبيريشن ومره نسوي بيركشن وين؟ بالاكسبيريشن. اذا من كان المريض او الشخص بالاكسبيريشن كان شنو؟ كان تمبانك، ومن ثم بالانسبيريشن تحول ضل، معناها شنو؟ معناها اكو سبلين وميجالي. ليش؟ لانه يقول من المريض سوى انسبيريشن وكان السبلين متضخم بما فيه الكفايه، راح يوصل لمنطقه البركشن اللي انا جاي اسويها ويتحول من تمبانك بركشن الى شنو؟ الى ضل. معناها اكو سبلين وميجالي. لا ظل تمبانك خلاص، اذا ما اكو سبلين. شوفوا هاي الطريقه. شوف خلى بالانتيريور اكسل لاين وسوى بيركشن. لازم تقول له اثناء الاكسبيريشن واثناء الانسبيريشن. شوف اوكي. شوف هذا سوى هنا بيركشن وقال له اخذ اكسبيريشن واخذ انسبيريشن. من قال له اخذ انسبيريشن سوى البيركشن. اذا تحول صار دور، معناها شنو؟ معناها اكو سبلين وميجالي. واضح؟ وراها البلدر. البلدر همات ابدي من الامبليكاس تقريبا وانزل او فوق الامبليكاس، هو من جوا السافيت بروسس، واجي اسوي بيركشن. اوكي؟ اذا اكو دول معناها شنو؟ معناها البلدر صعده. اكو بلدر انلارجمنت او بلدر ديستنشن. هنا المفروض بالانتستين اكو تمبانك. اذا طلعت البلدر معناها شنو؟ معناها اكو بلدر ديستنشن. ما اكو اصلا بلدر بالابدون، اكو هنا نخليه تمبانك. واضح؟ شوفوا معلوم؟ زين. نروح نسوي الشيفتنج دونلس والترانسميتد وترانسميتد. الشيفتنج دونلس شنو هو؟ انه من اكو اسايتس، اكو فلويد والمريض نايم على بطنه. وين يتجمع الفلويد؟ هنا لو هنا؟ هنا يتجمع. ها؟ اي هنا يتجمع. فانا ايش اجي اسوي؟ اسوي بيركشن وين؟ في منطقه الامبليكس. ايش راح القى؟ تمبانك لو دول، وامشي لحد ما اوصل تقريبا للجانبين. ايش راح يصير؟ دول.
شو اقول للمريض؟ اقول له نام على صفحتك الان، واني خال ايدي وين واصل؟ للضل، وانتظر 30 ثانيه. اسوي بيركشن، ايش تتوقعون شو يصير؟ يتحول الى تمبانيك. ليش؟ لما المريض هيك نام تحول الفلويد صار هنا، سميناها شيفتنج، صار شيفتنج دلنس. شيفتنج دلنس، اوكي؟ الدلنس صار سوى شنو؟ صار شيفتنج، اوكي؟ فاذا بوزيتيف الشيفتنج دلنس زين، اسوي الترانسميتد ترول. الشيفتنج دلنس ينقف اذا اكو مثلا، خلينا نفترض هيك رقم من يمنا، فد 50 سي سي 20 سي سي اذا اكو اسايتس. الترانسميتد ترول ينقف اذا 100 سي سي. فاذا هذا بوزيتيف راح انتقل للثاني اكد الموضوع. اقول للمريض خلي ايدك بالنص على الامبليكس، واجي انا اخلي ايدي هنا واسوي من الجهه الثانيه هالشكل. اذا اكو فلويد هاي الموجات راح تنتقل، اوكي، وتطخ بايدي الثانيه واحس شنو؟ واحس ثرول تجيني. ايش نسميها؟ ترانسميتد ثرول. واضح؟ شوف بدا هنا بالباكج، بدا باكشين نزل، قال له اختار وانتظر 30 ثانيه. قال له انتظر 30 ثانيه، المفروض الفلويد راح ينزل، فانا راح اسوي بيركشن، المفروض يتحول من ضم الى تمبانيك. اوكي، اذا كان هذا بوزيتيف راح اسوي اللي يصفى من هو؟ ترانسميتد ثرول. ايش راح اقول للمريض الان؟ اقول له خلي ايدي. تقدر تسوي، لازم تسوي من الجهه الثانيه طبعا. خلي ايدك وسوى، حط ايده الثانيه من هناك وسوى ثرول. المفروض تنتقل اذا كان اكو اسايتس. واضح؟ شلون؟ اخلي ايدي هنا، اخلي المريض هنا. زين؟ ايش اسوي؟ اخلي ايدي الثانيه هنا واسوي هيك، يعني ادز موج. اذا اكو فلويد ايش راح يتحرك؟ يتقلقل الفلويد لحد ما توصل الموجه هنا تطخ بايدي. اذا هاي يسموها شنو؟ يسموها ترانسميتد ثرول. الثرول انتم ماخذين الثرول بالكارديو فاسكولار تعريفه سوبرفيشال فايبريشن لايك موبايل فون، الاهتزاز مالت الموبايل فون. فمن احس هذا الاهتزاز لايك الاهتزاز مالت الموبايل، زين؟ معناها اكو ثرول. فاذا سويت هيجي وانتقلت الثرول صار بيها ترانسميتد من هالجهه لهالجهه اكو فلويد. اذا ما انتقلت يعني ما اكو. يعني هسه بالضبط الفكره ما اعرف ليش مخلي ايده، بس يعني اتوقع على مود لا على مود يعزل هاي الموجه حتى ما تنتقل الاداء. مو اذا ما يخلي ايده اي يعني ممكن توصل، فعلى مود يعزل. اوكي، على مود يعزل اي حتى ما تنتقل بالوول. اوكي، ثم ننتقل الى الاوسكلتيشن. الاوسكلتيشن احنا ايش عندنا؟ عندنا بالاوسكلتيشن شو نريد نفحص الباول ساوند، ونريد نفحص اذا اكو بروي بالبلاد فيزلز مالت الابدومين. وين راح نفحص في الاوسكلتيشن؟ راح نفحص بثمان تقريبا مناطق. هاي الابدومين، زين، هاي الامبليكس، هاي السوبريور ايليك سباين. اول شيء اجي ابحث فور باول ساوند. وين اخلي السماعه؟ اخلي ان ذا ميد بيرلي بوينت اللي صاير هنا. لو رسمنا خط وهمي بين السوبريور ايليك سباين
والامبليكس ثلث الخط الوهمي، اول ثلث، هاي يسموها الميد بيرني بوينت. هاي اكثر منطقه ممكن اسمع بها. ليش؟ لان موجود الاليك بالف، شو اسمه البالف اللي هنا؟ اليوسيكال بالف. فاخلي السماعه هنا واحاول اسمع شنو؟ احاول اسمع اذا اكو باول ساوند. بس يجيني باول ساوند، المفروض نورمالي كل 5 إلى 10 دقائق شنو؟ يصير صوت مالت البطن. زين؟ فاحنا نعلم اذا كل 5 إلى اوكي باول ساوند موجود. اذا ماكو انتظر لمده 2 minutes. اذا ماكو معناها absence باول ساوند. absent باول ساوند معناها شنو؟ معناها مثلا بريتونايتس، باريتك إلياس الى اخره. واضح؟ معلوم؟ اوكي؟ زين شلون يصير الباول ساوند؟ هذا اوكي؟ هذا اذا سمعناه معناه اكو باول ساوند. اسمع مباشرة او داخل السماعة؟ لا انتظر، يعني المفروض خلال كل 10 ثواني تجيني صوت من هذا. اذا ماكو انتظر دقيقتين، اذا ماكو نقول absence باول ساوند. اوكي؟ شنو؟ 10 ثواني دكتور، كل 10 ثواني يجي باول ساوند. المفروض اذا ماكو باول ساوند لمدة دقيقتين اقول absent of باول ساوند. ها لا يعني هاي بالحياه العمليه اخو بالممتحن، يعني هو ايش راح يصير؟ احنا سالنا بوقتها قال ايش وقت ايش قد تنتظر حتى تقول absent باول ساوند؟ كل الطلاب ايش قالوا؟ دقيقه. 1 لو 2 قالوا دقيقتين، وهو الجواب الصحيح دقيقه. دائما يسالوا ايش قد تنتظر؟ دقيقتين. بعدين وراها نخلي السماعه وين؟ بعده مناطق. هاي الامبليكس زين، وهاي الابدومين. هاي الامبليكس. اخلي السماعه على الليفر، اذا اسمع فور يسموها الليفر هم. اوكي؟ تصير بالليفر انلارجمنت او هيباتوميجالي. اخلي السماعه على السبلين، يسميه سبلينيك هم. فور شنو؟ فور سبلينيك انلارجمنت. اخلي السماعه على الامبليكس فور يسموها امبليكس هم. اوكي؟ فور بورتال هايبرتيشن. بعد اخلي السماعه فوق الامبليكس فور بروي اوف ايورتا. وش المعنى بروي؟ معنى بروي انه يجيني صوت هيك. ليش هذا الصوت يجيني؟ من اكو اثيروسكليروسيس بالبلاد فيسل. من اكو اثيروسكليروسيس بالبلاد فيسل يصير بروي. فاخلي السماعه فوق الامبليكس حتى اشوف اذا اكو بروي وين؟ بالايورتا، فور اثيروسكليروسيس اوف الايورتا. واخلي السماعه على جانبي الامبليكس، على جانبي الايورتا فور رينال ارتري ستينوسيس اند رينال ارتري اثيروسكليروسيس. واخلي السماعه على الفيمورال بالس اللي هو صار ميد بوينت بتوين منو؟ سوبيريور اليك سباين تقريبا، هذا بيوبيك سمفيسيس يسموه ميد انجوينال بوينت. اخلي السماعه هنا فور شنو؟ فور فيمورال بروي. فكم واحده؟ اول شيء فور بريس ساوند ليفر. هاي 1 2 3 4 5 6 7 8. اوكي؟ واضح؟ زين. شوفوا بدا وين؟ بالميد بورني بوينت فور باول ساوند. ثم انتقل للليفر. ثم راح للسبلين. ثم بالامبليكا راح للايورتا. يقول لك الايورتا ممكن نسمعها فوق الامبليكس، ممكن جوا، ما عندنا مشكله، احنا نسمعها فوق حتى تصير اسهل. الدور راح للرينال ارتري من الجهتين. ثم راح للفيمورال. اوكي؟ دكتور هو احنا بالطبيعي شو اسمه؟
شو اسمه؟ ماكو شيء، ماكو بروي، ماكو اثيروسكليروسس، ماكو بروي. زين، فنسمع بروي بالايورتا، رينال ارتريز، فيمورال ارتريز، ليفر ارتريين، امبليك، بس ماكو مشكله. والباول ساوند اكثر منطقه نسمعها بالرايت اليك فوستا تحديدا بالميكبوني بوينت. اخيرا لازم نقول له we must examine other area that related to the GIT اللي هن الهرنيا اورفيس. اوكي، الهرنيا اورفيس، واحنا بدنا نخلي هاي الابدومن زين وهاي الجينيتيليا هنا حتى ما ننساها. فشو نقول؟ نقول لك احنا وين راح نفحص؟ راح نفحص منطقتين هنا اللي هن الهرنيا اورفيس اللي موجودات بالاجوانا، ونفحص الجينيتيليا. ومنطقتين نفحص بير فيجانال اكزامينشن او بير جينيتال اكزامينشن، هذول صارن 4. وبعد نفحص الباك 5. عفوا، عندي الجينيتال منطقة، اوكي هاي 1. ومنطقتين بالاجوانا اللي هن الهرنيا اورفيس ومنو؟ والفيمورال بالس 2، هاي صارن 3. ومنو بعد؟ الباك 4. وبعد منو؟ البير فاجانا والبير ريكتال 5 و6. ونفحص شنو؟ الليف نود. اوكي؟ اللي وين موجوده؟ موجوده بالليفت سوبرا كلافيكولار فوسا فور ليف نود، لانه من يصير جي اي تي تيومر يصير الميتاستاسيس المن للسوبرا كلافيكولار ليف نود، يسموها فيرتشو نود. من يصير فيها هنا تيومر راح نسميها تروسي ساين. اوكي؟ تروسي ساين معناها شنو؟ معناها اكو ابدومينال مالجنسيز واكو تروسي سندروم. من يعرف تروسي سندروم؟ ما جي اي تي شو يسموها؟ يعني او شنو هي تعريفها او شنو هي؟ تروسي سندروم. فنعيد هاي الرسمه مالتنا حتى من ننساها شلون حاططها بهالطريقه. انه عندي بير فاجينال وبير ريكتال، هاي 1 2. وعندي الاكسترنال جينيتيليا 3. وعندي الفيمورال بالس والهرنيا اورفيس 5. والباك 6. والسوبرا كلافيكال ليمف نود 7. عندي هيك واصعد حتى ما انسى 7 نقاط. اوكي؟ بس عيدها هاي دكتور، بس عيدها يعني، بس غير لون ما شفناه حتى ما انساها ضمن النقاط السبعه. اخلي ببالي هاي الصوره انه انا عندي ابدومين وعندي جينيتيليا. زين، بالجينيتيليا اول شيء افحص الجينيتيليا بير فاجينال بير ريكتال. بالجروين ابحث الهرنيا اورفيس والفيمورال بالس، هاي صارن 5. الباك اوف ذا ابدومين 6. والكلافيكولار ليف نود 7 بوينتس. اوكي؟ لا تقول له نحفظ مش مسوي، بس تقول له لازم اسوي هيك وهيك وهيك. اوكي؟ نعم. الى هنا خلصنا احنا الابدومينال اكزامينشن. هذا الباول ساوند. اوكي؟ معلوم؟ فالان راح نسوي